السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم زهره من قناة الاتشي وزهره. البنات، حبيت لكم نعطيكم بعض الافكار عن الضيافه. كان عندي خويا ونسيبو ولد عمي، الله يخليهم يا ربي، الله يخليهم ليا يا ربي، وحبيت نشارك معكم شنو قدمت لهم ملي دخلوا، وبعض الافكار في الغداء، في ال goûter، العشاء، حتى الفطور، والفطور في الصباح، الغد الثاني والغدا ما صورتوش، مشى لي الفيديو. وحبيت نعطيكم غير بعض الافكار اللي ما حطيتوش. ان شاء الله غنحط لكم فيديو ثاني باش ما نطولش عليكم الفيديو. واللي بحال العشاء راه مسابقة وحطيت هذاك الرز تاع الملوك العرب وكيجي رائع. اما ان شاء الله غنحط لكم هاد الشلاضه، غنحط لكم كيكة اللي حماقوا عليها كتجي، ولكن كتجي رائعة البنات، ونخليكم مع نقلت ايه. مزيان، راه خاصهم يحيدوا لهم جنسية وحده اللي خاصها تكون عندك. كون كان معاد دابا كون راه برزتني، الله ما يخليني نصور. اه، معاد. اه. معاد بوعد. اه، مريقل هذاك حتى هو شاد مسكين. باش تعرف راه المغرب راه فيه شي. خذ خذ. ياك علي، كول كول كول، ها هو صافي وقف دابا. لماذا؟ خلاص خلاص. هو راه تياكل ماكله وحده، لا بقى لي شوية خليني حتى تخليلي. تقولوا. طبعا راه قوالبي تلعب معاه. هي خسرنا. لا بقى لك. يقرا غادي يشد. هاشي، شوفي شوفي اش ضيعتي عليك، شوفي شوفي. هزا مصطفى. شوفي اش ضيعتي، شوفي. تحلية هذه. شوفي. بسم الله، امير تا هو دخل فرحان دابا ما ينعش، عنده غدا. صاحب الحفله. عنده الحفله. جينا شوية الكمونه سميتو. واخا رشيد فيك كمان، غنجيب لك الكامل طيب، واخا واخ. انا غنبدا نتصر عليكم. ويلي مرحبا، الف مرحبا، ويلي نهار كبير هذا. كنت غندير ديال الصبانخ، حيت علي الصبانخ ولا الرجله. وقلت صافي. كاينين، ديال الحمر. كاينين. كاينين عندي. البنات، الفيديو الاخير اللي فيه غير مكسرات، ملي فطروا جمعت الطابلو حطيت عليهم، كتعرفوا الرجال كيبداو يتحتوا، حطيت لهم شي حاجة يتسلاو بها وصافي. مشيت انا الكوزينه، ولكن الفيديو الغدا مشى ليا، ما صورتوش البنات. وحبيت نشارك معكم كما قلت لكم البنات بعض الافكار، وان شاء الله الفيديو الثاني نحط لكم كل الوصفات كلها. البنات، انا بغيت نحط لكم وصفات مع هذا الفيديو، ولكن حبيت قلت غير بعد، كاين اللي كيبغي يشوف غير بعض الافكار وكاين اللي كيبغي الوصفات. يعني الفيديو الثاني غنحط فيه ان شاء الله الوصفات كاملين. فيديو نحط فيهم وصفات تاع الكيكه، ديال التحليه، طريقه ديال الروز. واما الروز راه غنحط لكم الرابط ديالو، والبسطيله حتى هي كاين الرابط ديالها، اللحم حتى هو سبق حتى هو عامله في فيديو قديم. ونقول لكم البنات، ديروا لي واحد التعليق زوين والضغط على الجرس يوصلكم كل جديد. ونقول لكم البنات، مع السلامه، والله يدوم نعمه ويحفظها.